اللهم رضني بقضائك، يعني الحاجة اللي حصلت ومأزماني رضيني بيها، وخليني أبحث عن الخيرية اللي وراها. على فكرة، من علامات الرضا اليقين أن وراء القضاء اللي فيه أزمة حكمة. فمن معاني اللهم رضني بقضائك يعني اجعلني مصر في البحث عن حكمتك حتى أطمئن. رضني بقضائك وبارك لي فيما قدر لي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على افضل الخلق سيدنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. فيديو جديد وروتين جديد ويوم سعيد عليكم بإذن الله. اتمنى فيديو النهاردة يعجبكم، واللي اول مرة يشوفني ما ينساش يشترك في القناة ويفعل زر الجرس عشان ان شاء الله يوصلوا كل فيديو جديد بنزله. واللي متابعني بالفعل ما ينساش اللايك، اهم حاجة للفيديو عشان ده اللي بيرفع لي الفيديو، وعشان كمان يوصل لأكبر عدد من المتابعين، وهتشجع أكتر وأكتر وأنزل لكم فيديوهات كتير جاية بإذن الله. يلا بقى نبتدي الفيديو بتاع النهاردة ونسمي الله كده. وبدأت اليوم معاكم بالفطار. أول حاجة قلت أجهز الفطار بتاعي، بالفطار بتاعه وبتاع الولاد. أنا اليوم ده كنت صاحية بدري لأن كان ورايا حاجات كتير كنت عاوزة أعملها. فسلقت ليا بضاية واحدة وحطيت كده طماطماية قطعتها يعني طرنشات، وعملت ايه نص رغيف او اكتر من نص رغيف يعني بشوية بصراحة. وايه وقلت ده الفطار بتاعي، مش هعمل بقى اي مشروب جنبه، يعني مثلا ولا شاي ولا شاي بلبن ولا اي حاجة، لاني كنت ناوية اشرب قهوة باللبن بس بعد الفطار طبعا بشوية مش على طول يعني. وعملت للولاد ايه بقى، فول بالبيض. تمام. وعملت لهم برضو طماطم، ما كانش عندي خيار يعني عشان اعمل سلطة. عملت لهم طماطم والطعمية، حمرت لهم الطعمية بس ايه نشفتها شوية من بره مش من جوه، هي من قلبها ومن جوه كان طري. عملتها لهم زي الكفتة لان هما بيحبوها تكون عاملة زي الكفتة كده ومقرمشة. تمام. وخدت انا واحدة بس كده، المفروض ما كنتش اخد طعمية اصلا عشان الزيوت يعني وكده، بس ايه انا خدت واحدة بس يعني. وعملت الولد زي ما شفتوا كده فول بالبيض المقلي. المهم بقى فطرنا وقلنا ايه، وقلت ايه ادخل بقى اشوف اللي ورايا. كنت جايبه كده برسيل. تمام. وكنت جايبه كيلو روعه سايب. فقلت بقى ايه احطهم على بعض زي ما انا بحطهم يعني على طول، بخلطهم كده وهحطهم في العلبه بتاعتهم، واخد جزء منهم عشان خاطر كنت انا رايحه اغسل السجاد. وحد يغسل السجاد في الجو البرد التلج ده؟ انا بقى، انا انا اليوم ده كنت حاسه ان انا جبروت امراه، انا ولا نادية الجندي في زمانها. لا اقول لك على حاجه، انا نجلاء فتحي في المرأة الحديدية بصراحه. بص اقول لك على حاجه، انا كان بقالي فتره عايزه اغسل السجاد ومأجلاه. فالسجاد كله كان وسخ وانا لميته وحاطه الحفاظات بس، فمش هينفع اروح ارجع السجاد الموسخ اللي انا لميته وشيلته على اساس ان انا هغسله. شيلته من على الارض يعني على اساس ان انا هغسله. فقلت هروح احطه تاني واحطه واغسل الحفاظات واحط الحفاظات فوقيه. لا انا مش هبقى مبسوطه كده ولا مرتاحه والسجاد موسخ وانا فرحانه بالحفاظات وهي نضيفه من فوق، فاهمني؟ فلا. ففضلت بقى شايله السجاد كل شويه اقول ايه هغسله هغسله، وايه بقى اكسل لغايه ما سمعت كلمتين كده من حلوين كده من جوزي. فرحت قايمه بقى قلت والله لا انا نازله غسل السجاد. فهو كان في الشغل اصلا. فانا رحت ايه واخده السجاد ونزلت ايه اغسله. انا ما غسلتوش في شقتي، غسلته في الشقه بتاعت حمايه يعني تحت، لان الحمام عندهم اوسع من الحمام بتاع شقتي هنا. فالمهم بقى ايه، عملت الخلطة كده بتاعت المسحوق دي وحطيتهم، هحطهم دلوقتي في علبتهم. وبعد كده هنزل بقى اخد ياسين وننزل على السجاد. انا غسلت 4 سجادات، لا 3 كبار وواحدة صغيرة شوية. تلاتة، 3 سجادات، الواحدة 2 في 3. والرابعة مش فاكرة والله يعني مقاسها كام. وكله كان مصدوم ان انا بغسل سجاد في الجو التلج ده. بس هو خلاص عارفين بقى كده لما يكونوا التشجيع جالكم بقى والباور وخلاص ان انتي هتعملي الحاجة دي انا هتعمليها. وبصراحة الشقة انا عندي الحافظات تقيلة، بس ايه برضو يعني هي غلطة مني السنة دي ان انا ما غسلتش السجاد. هو انا اصلا الشتا ده في حاجات كتير كده اتلخبطت معايا من اول الشتا، بس عشان ايه في عندي يعني بخرج كتير الفترة دي.
الولاد مذاكرتهم كده في حبة حاجات يعني كده ايه مش مظبوطين معايا، فهم دول اللي عطلوني من الاول. المهم خدت بقى بعضي كده ونزلت على طول، حطيت السجاد. عملت ايه بقى، حطيت سجادتين فوق بعض، سجادتين فوق بعض عشان لما اغسل الاولانية تكون التانية تحت ايه لانت بقى وتنضف بسرعة. قلت ايه عشان انجز وقتي كده اهو، عشان خاطر الجو ساقع برضو. المهم بقى ايه، لو عندك سجاد عندك اي حاجة قومي اغسليها ونضفي واشتغلي هتدفي والله. يعني هو كان الجو برد وساقع وكل حاجة، بس في خلال بس ما حطيت كده المية وحطيت المسحوق ونزلت فيها بقى غسيل بقى، انا دفيت يعني جسمي دفي ما حسيتش بالبرد غير بصراحة بعد ما خلصت. طلعت على طول خدت شاور سخن على طول عشان ايه ادفي نفسي. المهم بقى ايه، حطيت كده المسحوق وحطيت كلوروكس الوان ان انتوا شفتوه معايا، وابتديت كده ايه، ده كان ياسين. ابتديت بقى كده ايه اعمل بالمقشة. بصراحة بتنجز يعني، بتنجز ما بتاخدش وقت كتير مننا مش بنتعب يعني. بس بصراحة هي جت كده ايه وفي النص والعصاية اتكسرت، رحنا اضطرينا بقى نعمل بالفرشة. المهم كان ياسين معايا اليوم ده فقلت له يلا تعالى ساعدني، وهو حب الموضوع يعني. المهم جوزي اتصل بيا بقى، فعاملين ايه والجو برد النهارده ومش الجو برد؟ قلت له وانا بغسل السجاد. قال لي بقول لك الجو برد. قلت له وانا بغسل السجاد. قال لي ايه ده، انت ماشيه، انت ماشيه ازاي يعني انت جايه تغسلي السجاد في الجو البرد ده؟ قلت له انت مش زعلان ان انا ما غسلتش السجاد؟ ادينا غسلته، بس الهي يعجب، هنعمل ايه طيب. غسلت السجاد بس والله ايه، لما عشان خاطر مش عايزه مش عايزه ابرد وكده واكسل واقعد وكده اهو، فخلصتهم بسرعه ما خدتش فيهم وقت. المهم بقى كده ايه دعكت بقى بالخرطوم بقى والمساحة. انا ماسكة المساحة وياسين ماسك لي الخرطوم وشغالين بقى ايه. آه مسحناه يعني ايه، مسحناهم كده وشلنا الصابون من عليهم كله، وابتديت بقى الفهم كده بقى. السجادة اللي من تحت شربت مية، ولو فيها رز مثلا ولا اي حاجة كانت واقعة من الولاد ولا بقعة ولا اي حاجة طبعا نطفت. الحركة دي سهلت عليا جامد جدا. طبعا بقى هتقولي لي حد يغسل سجاد في الشتاء، حد يعمل اللي انتي بتعمليه ده؟ بصوا اول ما النشاط هيدق بابك هتقومي على طول، مش ما تكسليش، ما تخليش حاجه تكسلك. المهم بعد ما غسلت السجادتين دول بقى، السجادتين التانيين برضو عملت نفس الحكايه. دي السجاده الصغيره، واللي تحتيها دي السجاده الكبيره، حطيتهم برضو عملت نفس الحكايه. وادي الاتنين اللي انا غسلتهم، ما خدوش والله مني وقت. بعد ما خلصت بقى طلعت عملت ليا كوبايه قهوه باللبن، تمام، وشربتها. دفتني برضو، بس كنت بعد شربت القهوة بعد ما خدت شاور سخن، تمام. دي فيت بقى، قعدت كده نص ساعة عقبال بقى ما شربت القهوة وريحت. وقلت بقى ايه عندي حبة غسيل، اقوم اغسلهم واعمل الغدا النهاردة اي غدا سريع كده اهو، تمام. ايه ما اعملش يعني اكل بقى وكده، واعمل بقى حبة مكرونة وجنبهم بيض مقلي، مكرونة وسلطة. والمهم اعمل اكل خفيف كده وسريع عشان خاطر تعبت بقى، تعبت وعايزة أدفي نفسي وكده، ولسه عندي حبة غسيل أغسلهم. فقلت إيه، أدخل بس كده على الغسيل الأول وأشغل المية السخنة، وابتدي بقى أحط حبة الغسيل، مش هياخدوا معايا وقت. هحط على حطتين يعني، حبة للولاد وحبة لي أنا وجوزي، فمش هياخدوا معايا وقت خالص. ببص لقيت جوزي داخل عليا بشنطة سودا بيقول لي خدي اعملي الأكل ده. بصراحة يعني مش عارفة أفرح ولا أزعل، هم يبكى وهم يضحك. هو جاب لي سمك، احنا بنحب السمك ده قوي، وكان بقالي بصراحة كام يوم يعني ما عملتش أكل يعني طبيخ يعني وكده، ولا سمك ولا أي حاجة. فهو أول ما جابه، هو أي واحدة مكاني تفرح، بس أنا كنت تعبانة بقى، أنا عايزة أحمر مكرونة كده وحبة سلطة ونقعد. فقال لي اعملي لي السمك ده وسيبك بقى من الغسيل دلوقتي. رحت ايه، شغلت الغسالة على الغسيل، سبتها يعني شغالة كده على الغسيل، ودخلت غسلت السمك. طبعا السمك ده اللي هو المجمد اللي هو المكاريل، الكيلو دلوقتي وصل ل75 جنيه، يعني بصراحة ربنا يرحمه. فجاب لي كده 4 سمكات يعني كانوا كبار، كل واحدة اتقطعت 4 قطع، والحمد لله يعني هيقضونا يومين. وعملت لهم بقى الدقة، توم وفلفل وكمون وليمون وكده يعني،
وإيه بقى وملح وكده، وابتديت بقى غسلتهم كويس، وهابتدي أحط الدقة بتاعتهم جواهم، وهاسيبهم يتملحوا شوية عقبال بقى ما أعمل إيه، السلطة بتاعة صينية السمك. صينية السمك دي أنا جربتها قبل كده، السمكة على بعضها كده اهو صحيحة، ما حبيناهاش بصراحة، معرفش طعمها بيختلف خالص لما بتتقطع كده اهو. عملتهم كده وتبلتهم وسبتهم على جنب عقبال ما ايه زي ما قلت لكم اعمل السلطة بتاعة السمك. انا بعملها ايه بطماطم وبصل وفلفل، وبحط من الدقة بتاعة السمك دي اللي انتوا شايفينها دي بتديله طعم حلو، بحط له خل ومعلقة معلقة زيت وبيطلع طعمه تحفة. بسويه من على البوتاجاز من فوق، مش بسويه في الفرن، عشان ما بحطه في الفرن بياخد وقت طويل يعني. فانا بعمل ايه بسويه على البوتاجاز من فوق، بحط له بس نص كوبايه ميه كده لغايه ما يستوي، وبعد كده بحطه تحت الشوايه. ما بياخدش وقت خالص هو اصلا في السوا بتاعه. ده المكاريل اللي هو النوع الغالي، لان في ناس بتقول ان في نوع غالي ونوع رخيص، هو فعلا الرخيص تونة والغالي المكاريل. سبتهم بقى كده ودخلت بقى ايه اعمل السلطه بتاعته. انا بحب اعمل السلطه بتاعته او الدقه بتاعته يعني. ايه البصل اكون عاملاها على ايديا بالسكينه، ما اكونش عاملاها في الكب. تمام، واحط طماطم اكتر من البصل، بتديله طعم حلو قوي. وما تنسوش عصره الليمون وحبه الخل، معلقتين خل كده تحطهم عليه. هبتدي بقى اقطع البصل بقى، عايزه تقطعيه بقى شرايح قطعيه، عايزه تقطعيه صغير زي ما انا مقطعاه كده قطعيه اللي انتي تحبيه، او اللي انتوا يعني ايه متعودين بتاكلوا الطريقة بتاعته. يعني انا ما بحبش الشرايح بتاعة البصل، بحب اقطعه كده احسن يعني. هعمل كده بصلتين عشان خاطر كمية السمك يعني كانت كتيرة شوية. مش هنكسل وهنقعد ونقول الجو برد وكده، لا احنا هنقوم برضو ونكمل ايه التنظيفات بتاعتنا اللي احنا هنعملها قبل الدراسة، قبل المدارس ما تفتح. حتى لو هتقومي كده تلمي الشقة كده في يوم بس، المهم تنضفي يعني. وتغسلي عندك فرش عايز يتغسل، مش لازم يعني مثلا لو ما عندكيش وقت مش لازم تاخدي كل يوم أوضة لو انتي مش هتقدري، بس المهم تنجزي وتستغلي يومين الأجازة دول. خلاص المدارس الترم التاني هيفتح، ويعني المدرسة يعني هتفتح يعني، ومش هيكون عندنا وقت، والمنهج طويل، والمدة بتاعة الترم التاني قصيرة وكده. فالحقي نفسك بقى واعملي لك اي حاجة. كمان انا هخلص الشقة وهمشي ان شاء الله اروح عند ماما عشان فرح اخويا. ف... فلازم بقى اسيب الشقة زي الفل. كمان فرح اخويا اول اسبوع في الدراسة، فاحنا اول اسبوع غايبينه، فهنرجع طبعا عايزين نعوض ايه اليومين اللي احنا قعدناهم هناك وغايبينهم من المدرسة. وهيدخل علينا على طول بقى ايه رمضان بقى، وابتدي بقى اجهز حاجات للتفريز يعني، وحاجات للتلاجة وكده. ف... فقلت الحق نفسي يعني وانضف من دلوقتي. فانتي كده برضو فكري شوفي. آه خلاص بقى هتجيبي حاجات طبعا. في بعض الناس دلوقتي بتحب تجيب طماطم وخضار وكده وتفرز. انا مش هفرز دلوقتي، انا هفرز ان شاء الله اول شهر 3 باذن الله. مش بحب افرز قبلها بكتير يعني. تمام، انا دلوقتي حطيت ايه، حطيت الطماطم وحطيت البصل، وكان عندي جزر، فقلت إيه بقى كده ايه ابشر عليها جزر. الجزر بصراحة المبشور بيخليه طعمه حلو جدا. ولو ما عندكيش جزر عادي مش اشكال يعني، ما توقفيش نفسك على اي حاجة، وحطي طماطم وحطي البصل وحطي التوابل بتاعتك وهيطلع زي الفل. بصراحة الاكلة دي بصراحة سريعة يعني. السمك مش بنضفه عند الراجل، انا بنضفه في البيت السمك ده، لكن السمك البلطي لازم ننضفه عند الراجل. بصراحة سهل جدا وحلو يعني. قطعت كده طماطم تاني لان انا بحب الطماطم فيها كتيرة شوية عشان تعمل صوص حلو يعني كده. آه ومع الجزر وكده، هو المبشرة اللي انا عملت بيها دي حلوة جدا، لو عندك اعملي بقى بيها، لو مش عندك اعملي بالمبشرة اللي هي بتاعة البصل العادية يعني اللي احنا عارفينها دي، او ممكن برضو تقطعيه بالسكينة. المهم كده ده كان حبة دقة برضو فاضل معايا، فرحت حطيتهم، وحطيت الفلفل ده ما كانش حراق بصراحة يعني. فرحت ايه
حطيت كده برضو حتة عشان بتخليه حلو قوي، وحطيت طبعا ليمون، الليمون بيحلي السمك قوي، وحطيت كمون، اوعوا تنسوا الكمون، وزي ما قلت لكم معلقتين خل. انا بحبه حادق كده شويه، فبيبقى طعمه حلو، مش حادق حادق يعني، لا عارفين دقه كده، طعم الدقه كده اللي فيه دي بتبقى حلوه قوي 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 بصراحه. وحطيت الملح كده، وهقلب السلطه كلها كده في بعض، وبعد كده هشيل بقى ايه منهم جزء عشان احطه على وش الصينيه برضو من فوق. ودي كده حطيت بابريكا، مش شطه، دي بابريكا. تمام، بتحلي ايه، بتحلي طعمه. عملت جنبه رز بالكركم، معلقه زيت واحده كده اهو حطيتها. تمام. وبعد كده هبتدي بقى ايه اقلبهم بقى كويس بقى، زي ما هتشوفوا دلوقتي معايا. طبعا ده كله بقى السمك بقى في التتبيله، بياخد بقى التتبيله بتاعته. اول حاجه ببدأ بيها السمك عشان يلحق ايه، يتبل شويه يعني في الخلطه بتاعته. شايفين شكله بقى حلو قوي قوي ازاي؟ بصراحة يفتح النفس يعني. هشيل بقى منه جزء كده عشان ده اللي هحطه ايه على الوش من فوق، عشان ما اضايقش على نفسي يعني. والسمك ده يعني ممكن تعملي له على بعضه بالطول، وممكن تقطعي زي ما انا مقطعه كده. هفرد بقى كده شويه في الصينيه، واخلي شويه ايه احطهم جوه قلب السمك كده اهو. وهبتدي بقى ارصه بقى كده ايه جنب بعض. وهو ما شاء الله يعني عارفين بيبقى مليان نساير، السمك يعني بيبقى مليان يعني من جوه. اللي بياخد له قطعة او اتنين بيحس نفسه يعني كل كده وشبع. يعني هو ما تقولوش مثلا قطعة صغيرة ولا حاجة، لا هو بسم الله ما شاء الله عليه مليان نساير يعني من جوه. زي ما انتوا شايفين كده، بحطه جوه قلبه، وبعد كده ايه برصه الرصة اللي انتوا شايفينها دي. مش هسيبه بقى شوية بقى تاني، لا هحطه على النار على طول بقى. عايزة تحطيه في الفرن حطيه، بس هو بياخد وقت طويل شوية يعني. لكن انا زي ما قلت لكم هحط له نص كوباية مية، وهرفعه على البوتاجاز من فوق، واهم حاجة اغطيه. اول بقى كده ما الاقي السمك شرب المية اللي فيه دي، وهو برضو بينزل مية برضو يعني. اول ما الاقيه نشف كده اهو واستوى، هبتدي بقى اولع له الشواية بقى. هجيب بقى الكمية الباقية اللي معايا واحطها ايه على الوش من فوق. وبصراحة موفرة أوي في الزيت، ادينا شايفين الزيت غالي وكده. بس البولتي دلوقتي يعني هو البولتي اصلا بياخد زيت كتير، فطبعا هتيجي تعملي البولتي هيكلفك زيت كتير قوي بصراحة. فده اسهل. بصوا هو الوش مش محروق، احنا بنحبها حمرا كده. وادي الصوص بتاعها من تحت جميل جدا. وجوزي قال لي كنت نشفتيها اكتر من كده كمان، هو بيحبها يعني ناشفة شوية. بس انا قلت لا خليه عشان لو هنحطه على الرز يعني كده. طبعا السمك ده ما بيتعملش جنبه سلطة، سلطة خضرا يعني. بتعمل جنبه طحينة، بس انا جوزي ما كانش جاب لي طحينة يعني. وانا ما بعدتش، رحت مقطعة كده فلفل وعملت رز بالايه بالكركم، وكانت اكلة جميلة جدا. احنا بنحب ناكل السمك ده اكتر بالعيش، بيبقى طعمه حلو جدا. وبكده اكون خلصت معاكم فيديو النهاردة. يا رب فيديو النهاردة يكون عجبكم، واستنوني في فيديوهات جاية كتير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما تنسوش اللايك.